الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. لا إله إلا الله الولي الحميد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام وتهجد، وأجود من أنفق وجاد وتصدق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر كلما تاب تائب واستغفر. الله أكبر كلما لاح صباح وأصفر. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المؤمنين وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واشكروه على نعمه وهداه، فقد وفقكم للصيام والقيام، واسألوا القبول، وتعوذوا بالله من الخيبة والحرمان، واعرفوا نعمته عليكم بهذا العيد السعيد، فإنه اليوم الذي توج الله به شهر الصيام، وأجزل فيه للصائمين والقائمين جوائز البر والإكرام. يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم، أحل الله لكم فطره وحرم عليكم صيامه، يوم بر وإحسان، وفيه يحمد المسلمون ربهم على نعمة الإسلام، ويكبرونه على ما أولاهم من الفضل والإنعام، وهو يوم الجوائز. فيا فوز العاملين، ويا فرحة الصائمين بهذا اليوم العظيم، ويا حسرة المفرطين المحرومين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الاحتفال بالعيد بعد الفراغ من عبادة الصيام لهو دليل على توحيد الله في النفوس، ولسان حال الصائم: أصوم حيث أمر الله بالصيام، وأفطر حيث أمر بذلك. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فلا إله إلا الله، لا إله إلا الله، من أجلها خلق الله السماوات والأرض، وأنزل الكتب، وأرسل الرسل، وبسببها نصب الميزان والصراط، وكانت الجنة والنار، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. العيد تعبير صادق عن انتماء الأمة لدينها واعتزازها بشخصيتها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا، وهذا عيدنا. رواه البخاري. العيد فرح بما أباح الله، واستمتاع بالطيبات مع اجتناب منكرات الأخلاق، وإنما تتبين أخلاق الأمم في أعيادها. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. العيد فرح وشكر بما أتم الله على عباده من النعمة، وبما وفق للطاعة، فأعياد الإسلام جاءت بعد طاعة وعبادة، فالفطر بعد الصوم، والأضحى بعد الحج، فما أجمل اقتران السرور بالشكر. قال صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. متفق عليه. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. تعاونوا عباد الله على البر والتقوى،
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وعليكم بالجماعة والسمع والطاعة في المعروف ولا تنزعوا يدا من طاعة واحمدوا الله على نعمة الأمن في الأوطان تحت راية واحدة وبلدة آمنة فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. العيد سلام ووئام وتهنئة ودعاء ونفوس صافية من الضغائن والشحناء. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. فابتهجوا بعيدكم وتسامحوا وأزيلوا الضغائن عن قلوبكم وكونوا عباد الله إخوانا وعلى الحق أعوانا لا ظلم ولا عدوان. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. وأفشوا السلام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. داوموا على الأعمال الصالحة ولا تقطعوا ما عودتم أنفسكم عليه من الصيام والقيام، فما أجمل الإحسان يتبع الإحسان وما أقبح العصيان بعد الإحسان. داوموا على بر الوالدين والإحسان إليهما وأدخلوا السرور عليهما في كل حين، وحافظوا على صلة الأرحام ووصلها والتودد إليهم والتقرب منهم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والصدقة على الفقير والمحتاج وقضاء حوائج الناس والدعاء للمسلمين بظهر الغيب، فليس هناك عمل صالح إلا ويجر عليه المرء. ومن جميل الخصال وكريم الأوصاف إدخال السرور على المسلمين البعيد منهم والقريب كالأولاد والزوجات والأخوات والأصحاب والعمال والخدم. أدخلوا السرور عليهم، فقد قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم، رواه الطبراني. فأروا الله من أنفسكم خيرا ولا تودعوا العبادة بودائع رمضان ولا ترجعوا بعد الذكر إلى الغفلة ولا تهجروا المساجد وتعرضوا عن الطاعة واجعلوا الاستقامة شعاركم ومرضاة الله غايتكم وحافظوا على أعمالكم وكنوزكم التي ادخرتموه لآخرتكم ولا تبطلوا أعمالكم ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. ولقد ندبكم نبيكم صلى الله عليه وسلم إلى وصال العمل بعد رمضان فقال من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، رواه مسلم. ومن أخر صيام 6 لما بعد أيام العيد إكراما لمن جاء من القرابة والضيوف من بعيد فهو خير ونور على نور. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بارك الله لنا ولكم في الطاعات والصالحات وأجاب الدعاء وحقق الرجاء. اللهم اجعلنا ممن قبلتهم واعتقت رقابهم في رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قال الله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمهات المؤمنين والصحابة أجمعين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين بتوفيقك وتأييدك يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين.
इबादल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ दिल कुर्बा व यनहा अनिल फहशाइ वल मुनकरि वल बगि यइदुकुम लअल्लकुम तज़क्करून फ़ज़्कुरुल्लाहल अज़ीमल जलील यज़कुरकुम वश्कुरूहु अला निअमिही यज़िदकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन।